السلام عليكم، مرحبا بكم معايا من جديد. اليوم ان شاء الله فيديو جديد. كما كتشوفوا غنخدموا هاد الرشمه هذه. بالنسبه للعقيق اللي غنستعمل غنخدم بالمهرس والموزونه. بالنسبه للموزونه كتستعملوا اللي متوفره عندكم، سواء الكبيره ولا الصغيره، ولا اللي كتجي التقيبه ديالها في الجنب ولا اللي كتجي في الوسط. يعني جميع الانواع كيجيو في هذه الخدمه هذه. بالنسبه للرشمه كما كتشوفوا رسمتها غير بيدي. نتوما كترشموا الرشمه ديالكم بالورقه باش تجي مقاده. والحجر اللي غتستعملوا من الاحسن ديروا العقيق بيرلي اولا المهرس رقيق، حيت كاين الكبير وكاين الصغير. من الاحسن ديروا داك الرقيق كيجي زوين. بالنسبه لهذا العقيق هذا الدور ديالو كيرفع ديك الموزونه، كتبقى عاليه ما كتبقاش ناعسه ملي كتخدم. كما كتشوفوا الطريقه راه سهله، داكشي علاش انا زربت الفيديو. كنخدموا دائما بربعه ديال العقيقات ومن بعد كنرجع لجوج وكنعاود ناخذهم وانا خدامه. يعني دائما كنخدموا بربعه ديال العقيقات. الا خدمنا بكثر ما كتبقاش الرشمه مرشومه مزيان، يعني ما كنمشيوش على رشمه مقاده. من الاحسن نبقاو نخدموا غير بربعه ونرجع نهز جوج ونكمل الخدمه. طريقه راه سهله فما كتحتاجش للشرح بزاف. بالنسبه للثوب كما قلت لكم، الثوب ديال الكوزينه هو اللي كنخدم عليه دابا. هو صراحه كيجي زوين في الخدمه، كيساعد بزاف. كما قلت لكم كيمشي يعني في بعض الالوان. يمكن لكم تاخذوا اللون اللي لقيتو وتخدموا عليه. بالنسبه لهذا الصفر هذا كيجي زوين لانه غليظ شويه، ولا كان متوفر عندكم شي ثوب بحال هذا يمكن لكم تخدموا به، كيجي زوين. ان شاء الله غنوريكم بزاف ديال الافكار في هذه الخدمه هذه ديال لي بروش اللي كيتخدموا ومن بعد كيتلصقوا في الخدمه. بالنسبه من بعد ما ساليت المهرس كما كتشوفوا رسمت به الشكل اللي عندي، ودابا غنخدم بالموزونه. الطريقه راه سهله. كنبقى غاديه بنفس الطريقه حتى كنكمل الخدمه ديالي كامله بهذه الطريقه هذه. يعني بالنسبه للموزونه كل واحد وكيفاش كيخدمها، كل واحد والطريقه ديالو. ملي كيسالي ليا الخيط كنحزمو من الفوق. انا ما كنحزموش من التحت لان عندي المرمى فيكس في الطبله، فما كيصلح ليش انني نحزمو من التحت. هذا علاش كنحزمو من الفوق وكيتخطى بالخدمه، يعني ما كيبقاش باين. كنحزم الخيط مزيان وكنعاود ندير خيط جديد والخدمه غاده. بالنسبه للطريقه كما قلت لكم كل واحد والطريقه ديالو في الموزونه. الطريقه راه باينه، واللي بغى يشوف الطريقه يعني الفيديو ماشي مسرع يدخل القناه ديالي وغيلقى فيديوهات درتهم قبل. الطريقه راه واضحه وباينه وسهله. بالنسبه لهاد الورده هذه كما كتشوفوا انا كنخدمها بالموزونه حتى هي. كتخدموها بالمهرس مثلا، ديروا داك المنفوخ كيجي زوين. الطريقه راه سهله، كنبداو بثلاثه وكتبقاي نازله حتى كتكملي بموزونه وحده. بالنسبه لهذيك الوسط ديال الورده انا غندير واحد الحجره، يعني كيبقى اختياري الا كنتو غديروا غير الموزون فكديروا كتكملوا حتى الاخير بالموزونه، وفي الاخير كديروا واحد الدائره ديال الموزونه وكتبقاو هابطين بها حتى كتكملوا الدائره. انا غندير هاد الحجره لانني هبطت بالمهرس حتى الوسط، فما يمكنليش ندير الموزونه في الوسط لان عندي المهرس. بالنسبه لهذيك الورقه اللي بقات ليا في الاخير كتخدم بنفس الطريقه. غنبدا من الراس ديالها وانا طالعه حتى الاخير.
يعني ما غنبداش من الجهه د الورده. نتوما غتشوفوا الطريقه باش ما كتجيش باينه البدايه ديال الخدمه والنهايه. الطريقه راه سهله كما كتشوفوا في الفيديو. ها نتوما كما كتشوفوا انا خيطت حتى للراس ديال الورقه وغنبدا الخدمه. كذلك بالنسبه لديك الموزونه اللي كتجي فيها التقبه من الوسط حتى هي نفس الطريقه كتخدم. ان شاء الله كما قلت لكم غنزل لكم واحد الفيديوهات بالطريقه ديالها، سواء بالموزونه الصغيره اولا بالكبيره. بزاف منكم البنات كيسولوني على الاثمنه ديال هاد لي بروش هادو اللي غندفعوهم بهم. بالنسبه للثمن فما نقدرش نحدد ثمن واحد، على حسب السلعه اللي خدمتو بها، لان الموزونه مثلا كتختلف، كاين بزاف ديال الاشكال، كاين بزاف ديال الاحجام، وكاين بزاف ديال الانواع، كل وحده والثمن ديالها. بالنسبه للحجر كذلك، بالنسبه للعقيق مهرس كاين كاليتي وكاين رخيص وكاين بلاستيك وكاين الزاج، يعني ما نقدرش نحدد الثمن على حسب السلعه اللي خدمتو بها نتوما. بالنسبه للثمن كتحدديه على حساب مثلا اذا كنت خسرتي مثلا 5 دراهم في البروش فكتزيدي 1 درهم اولا درهم ونص وكتدفعي. في الاول من الاحسن الانسان يعني ما يطلبش الثمن بزاف، ما تغليش لي بروش ديالك باش الخدمه ديالك يعني باش تطلب، باش السيد مثلا اللي كتدفعي له هو يقول لك زيدي لي الخدمه وتكون الخدمه متقونه. هذه اهم حاجه كنأكد عليها، ملي كتكون الخدمه متقونه فالخدمه ان شاء الله كتزيد لقدام. من بعد ما ساليتها كما كتشوفوا الطريقه كما جات بالفكره اللي قلت لكم كتجي الخدمه زوينه ومتقونه. من بعد ما ساليتها انا غنقطعها باش نوريكم كيفاش غنفينيها في الاخير. بالنسبه لهاد القضيه هذه كتبقى اختياريه، ممكن انكم تخليوها هكا وممكن تزيدوا لها الجيلاتين. انا غنزيد لها الجيلاتين لان الجيلاتين الدور ديالو كيحميها من انها تسحل من داك الخيط اللي خدمنا به. يعني الجيلاتين كيتبتو مزيان كتاكدي ان الخدمه ديالك ما غتسحلش. الجيلاتين كيبقى اختياري طبعا. كما وريتكم في الفيديو اللي كان قبل جوج ديال الطرق، دابا هذه الثالثه وان شاء الله باقي غنزل لكم طرق اخرين كيفاش تحافظوا على الرشامي ديالكم اولا لي بروش اللي خدمتو من غير الجيلاتين. من بعد ما درت الجيلاتين هانتوما تشوفوا انا غنفينيها مزيان. نتمنى الفيديو يعجبكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد والسلام عليكم.